كتير ناس بتسمع عن خوارزمية يوتيوب، بس قليل اللي فاهم حقيقتها. الخوارزمية ببساطة نظام ذكاء اصطناعي بيتابع كل حركة بتعملها. هدفه يخليك تفضل على المنصة أطول وقت ممكن. يوتيوب بيقسم الخوارزمية لمرحلتين: One Candidate Generation بيختار آلاف الفيديوهات اللي ممكن تعجبك. Teen Ranking System بيرتب الفيديوهات دي حسب احتمالية إنك تكمل المشاهدة. المشاكل الأولى: الفقاعة الشخصية، بتحبس المشاهد في نفس نوع المحتوى. الحل: وسع محتواك واربطه بموضوعات جانبية عشان تفتح جمهور جديد. التانية: التحيز للمدة الطويلة، الخوارزمية بتركز على وقت المشاهدة وبتظلم الفيديوهات القصيرة. الحل: ركز على ريتنشن أو نسبة الإكمال. لو المشاهدين كملوا للنهاية، ده أقوى من فيديو طويل اتساب في النص. التالتة: الترند الزائف، فيديو ممكن يطير بسرعة ويختفي فجأة. الحل: ابني نجاح تدريجي بجودة ثابتة وصورة مصغرة وعنوان قوي. النجاح الحقيقي محتوى بيستمر ويتشاف بعد شهور. يوتيوب بيحسب حتى النظرة السريعة على الصورة المصغرة. في نظام اسمه يوزر جيرني بيرتب سلسلة فيديوهات متتالية. الفيديو الجديد بياخد فريشنس سكور. لو الأداء ضعيف الخوارزمية بتسحبه بسرعة. الخلاصة: الخوارزمية مش عدوك، هي مجرد أداة بتكافئ اللي يعرف يخلي المشاهد يكمل الرحلة للنهاية. لو عايز تعرف أكتر عن أسرار يوتيوب وتخلي قناتك تكبر أسرع، اشترك في القناة وفعل الجرس واضغط لايك لو الفيديو فادك. سلام.